احنا اليوم طالعين نتسوق، هاي براس السنة رايحين. اليوم كلش انحصرنا. اهلا اهلا، اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو مالتي راح يكون اللي هو راس السنة، يعني هو يوم 1/1. فهسه قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا بالقناة اذا بعدكم ما مشتركين، وتعالوا خلينا نشوف اليوم هسه شنو راح نحضر. فهاي هنا أنا كملت كل شي، وهنا صورت لكم، هنا حطينا البسكت وحطينا هاي الأشياء. فأنا كل شي ما سويت بيدي، كل شي جبناه جاهز. طبعا أنا دخلت وصدعت كلش، لأنه أنا قاعدة من نمس الساعة 12 بالليل ولحد الآن ما نايمة ولا راح أنام، لأنه بس أنام راح تفوتني هواي أشياء. فراح أظل مجبورة قاعدة. وهاي هنا الأشياء مالاتنا، ما أدري ما حبيتهم صراحة، حتى مالي واهس أسوي كلش، فراح أروح أسوي روح هناك بيت عمي. فبس أنا ما تروح علي كل شي، لازم أظل قاعدة. هاي صرنا هواي ما متجمعين. شوفوا هنا همين هاي الكوشايات طلبناهم. جاي تسوي. يلا بالله طقني. وهاي هنا همين حطينا بسكت وهاي الأشياء. شوف هاي أهم شي الغزالة، شوفوا شلون كيوت. هاي الفراولة، هاي الكرزات، حطيت هذا الورد حتى يجي وكذا. هم العام ما استخدمتهم، قلت إن شاء الله السنة الجاية أحطهم، وحطيتهم. رايكم هنا؟ هاي هنا تقريبا أنا هسه نظفت كل شي. هذا الحلا اشتريناه بس ما حطيته لأنه مو طيب، حتى ما أقدر أشم ريحته، كلش مو طيب. هاي هنا شنو اشترينا؟ رمان، وهنا تفاح. هاي هنا نظفت المطبخ، قلت حتى من تشوفه أمي تشوفه نظيف. نفتح الضوء يصير مو حلو. يلا حطيهم. هنا عندنا هذا الاحتفال مالتنا، هو ما كان بيه هواي اشياء، لا بي كيكة لا سوينا حلويات ولا شي. فهاي هنا كل الاشياء اللي جاي تشوفوها هي جاهزة، فلانه احنا هناك كنا معزومين ببيت عم ابوي، لذلك انه احنا كل شي ما سوينا، بس هيجي حضرت وهاي هيجي. فهنا أنا كنت طالبة كوشايات، فوصلوا لي كلش بيوم 1/1. حتى ما لحقت هذا اصورهم لكم. بعدين من هذا رجعت الاغراض كل شي مكانه وحطيتهم هنا كلهم على الميز، تذكرت وصورتهم لكم. هاي هنا الديكور اللي يجي مع عندنا ذاك. هنا وش سويت؟ جلست انا فوق، صعدت ونزلت، لقيتها مغيرة كل شي، لقيتها مغيرة مكان الشجرة، لقيتها مغيرة الاغراض، لقيتها ملعب. فهنا هذا الديكور على ديزاين. وهاي هنا همين كوشايات، شوفوا هنا الحلوات مجننين. وهاي المطبخ هنا لقيت خزان ما فتحته، وهسه همين حضرتهم طبعا سويتهم للعصر، فرجعناهم بالليل خليناهم هنا، لأن أمي قالت همين هوسة مو هواي حلو الترتيب، فقلنا احنا أصلا أول تاني ما راح نظل بالبيت، راح نروح هناك ببيت عمي نحتفل. فهناك رحنا من الساعة 9 لحد الساعة 3 بالليل يلا رجعنا، فهناك قضينا وقت كلش حلو، هسه راح اراويكم. فهاي هنا من صارت ب12، هاي هنا حمودي كان جايب 50 هاي الأشياء. فهنا ظليت ساعة كاملة ب2 40 بالأخير شقلنا يلا كافي تعبنا هنا نروح. فهاي هنا الأجواء، كل عام وأنتم بألف خير، وإن شاء الله سنة سعيدة عليكم كلكم. راسك ايش راح يسوي؟ مو رجع يصورها. هتفجرنا. لك من هنا همين خلاص الفيديو مالتنا لليوم. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا بالقناة إذا بعدكم ما مشتركين، وإن شاء الله سنة سعيدة عليكم.